مع تقلبات الجو قولي وداعا للبرد والكحة والسعال بحاجات طبيعية أقوى من المضاد الحيوي. يا ريت تكملي معايا الفيديو للآخر عشان في حاجات كتيرة هتستفادي منها إن شاء الله. يلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. انتوا عارفين اليومين دول تقلبات الجو مش سايبة كبير ولا صغير. طبعا أول حاجة هنبتدي بيها بالبان الدكر. لبان الدكر علاج طبيعي للجهاز التنفسي وللكحة وإزالة البلغم ومضاد حيوي، ومش للبرد بس، كمان بيقلل الانتفاخات للقولون والتهابات المفاصل. الطريقة دي بتاعت حماتي الله يرحمها مازال بعملها لحد ما ولادي كبروا. أكيد الطريقة اللي هعملها دي هتفتكروها، بتاعت الأم والجدة، وربنا يخلي كل اللي عايشين. أي حاجة بحب أشطفها طالما هتنزل المعدة. بتجيبي معلقة لبان الدكر بتشطفيها وتصفيهم في المصفى، وتجهزي برطمان فاضي يكون نضيف وتفضيهم فيها. وبتجهزي، فاكرين سكر النبات ده؟ بتجيبيه كيس، كنت جايباه من فتح الله أو بتجيبيه من عند العطار، وبتاخدي منه 4 5 حبات وتحطيهم في البرطمان مع معلقة لبان الدكر عشان ابنك أو بنتك يتقبلوا، عشان لبان الدكر بيبقى مر. هتغلي مية في الكاتل وتصبي بمقدار كوباية. سكر النبات عامل مساعد مع البان الدكر بيلطف الحلق. هتعمليه من بالليل ونخليه للصبح. قمت الصبح أعمل الطريقة التانية للكحة والسعال. طبعا جهزت ورق الجوافة والنعناع. انتوا عارفين ورق الجوافة لا يعلى عليها للكحة وللبرد. فوايد ورق الجوافة: فيتامين سي وعلاج التهاب الشعبة الهوائية، وبيساعد على التخلص من البلغم. كل ده من ورق الجوافة. النعناع مهدئ للكحة وإزالة الاحتقان، وبيساعد في إذابة المخاط. ورق الجوافة تغسليه كويس عشان أكتر عشب بيبقى مطرب. بص المية بتاعته نفس النظام النعناع. هتخلي المية تغلي عشان تضيفي الورق الجوافة والنعناع، عشان بعد الغليان ب5 دقايق هتطفي عليها. لازم ورق الجوافة يغلي عشان نستفادوا منه. هنسيبوه يغلي ونرجعوا بقى للبان الدكر اللي عاملينه من بالليل. المية رايقة ازاي؟ اما نرجوهم مع بعض بقى هتلاقي المية بقت زي اللبن. هتاخدي معلقة على الريق كبيرة. لو طفلك صغير، انا كنت بدي لعيالي وهم بعد سنتين. اصغر من كده تسألي الدكتور تديله معلقة صغيرة. انا خدت معلقتين عشان السكر النبات ضيع المرارة بتاعته. هنجيب ورق الجوافة والنعناع بعد الغليان ب5 دقايق هنصفيهم. وعايزة تحليهم بالعسل، لو طفل صغير حلهوله، حد كبير وقبل يشربه كده يشربه. تالت حاجة مهمة للصغيرين وللكبار: تدفي كوباية مية وتضيف عليها معلقة عسل وتقلبيها وتضيف عليها نقطتين ليمون. لو عيلك الصغير نقطتين ليمون، للكبير اعصري نص الليمونة كلها. وهتشوفي هتعمل مفعول قد ايه وتهدي صدر الطفل لو كان بيكح او للكبير. قلبي واشربيه وهو دافي. دي طريقة حماتي الله يرحمها، بديل المضاد الحيوي. تاخديه على الريق معلقة كبيرة، أطفال معلقة صغيرة. إنما ورق الجوافة وورق النعناع والعسل في المية السخنة دي طريقتي الله يرحمني. يلا، الرحمة بتجوز على الميت والحي. فاكرين حبايبي البصلة دي؟ اللي هيشوف البصلة دي هيفتكر الزمن الجميل. يا ريت نرجعوا للزمن الجميل والحاجات الطبيعية اللي كنا بنعملوها. كان واحنا صغيرين اما يجيلنا برد ولا نكحه، كان ابويا يقول لامي حطي البصلة دي احرقيها على النار عشان قبل ما نناموا ناكلوا قلب البصلة نقوم الصبح كويسين مفيش كحة ولا في حاجة. الله يرحم الجميع، هم طلبوا الرحمة. ولا الجرنان، دي بقى طريقة أمنا الله يرحمها. كانت تجيب حبة زيت من بتاع التموين وتدفي إيديها وتدهن لنا ظهرنا وصدرنا وتحط لنا الجرنان ورا وقدام. نقوم الصبح زي الفل وأكن ما فيش حاجة. وكمان معلقة العسل وتحط عليه نقطتين ليمون، تدهلنا قبل ما نناموا أو الصبح على الريق.
طريقة معلقة العسل دي فضيهم في كوباية وعصري عليها الليمون عشان تقلبيه كويس، انما لو كده ابنك مش هيقبله عشان مزازة الليمون هتبقى حادقة قوي. مازال بعمل الحاجات دي لحد دلوقتي، بس البصلة افتكرتها لما عملت الفيديو ده. والحلبة الحصى كنا على طول في الشتاء نشربوها. والبابونج كنا بنشربوه زي الشاي واستنشاق، نغلوه ونغطوا الحلة ونغطوا دماغنا بفوطة كده ونستنشق لو صدر الواحد مكتوم من الكحة أو البلغم. نقول وداعا للبرد والكحة والبلغم، بس لو درجة حرارة ابنك أو بنتك عالية ما تسكتيش عليه، على الدكتور على طول. ربنا يعفي عننا وعنكم أي تعب. كان أحلى فيديو النهاردة عشان فكرني بالحبايب أمي وأبويا وحماتي. ما تنسنيش بقى في اللايك، يا رب يعجبكم الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.